النساء خط احمر النساء العرايا السافرات اللي رايحين عشان يغتصبوا يقول لك خط احمر ويتاجروا يقولوا نمشي يا مرسي ونمشي الاخوان طبعا وعلى فكره تسع عشرهم صليبيات تسع عشرهم صليبيات والعشر روتري واليونز وارامل ما لهمش حد يعني بهم او يخافوا منه او يختشوا تلاقي المره كده بتتكلم زي الغول ما فيش لا حياء ولا أدب ولا خوف ولا ولا حتى ولا حتى أنوثة يعني مرسي أنوثتك يا شيخة يعني ده ده حق عليك شرعاً إنك تخليكي تكوني امرأة لكن تلاقي المرأة من دول نكش شعرها كده وإيه زي شيطانة شياطين اسمهم نساء تعلموا من نساء المسلمين